عندنا قناعات كافيه وقناعات تامه على انه التشكيله ما اصبحتش قابله للتغيير، نظرا لاول شيء هو انه الاستقرار اللي عرفناه على مستوى الاداء، والاستقرار كذلك والثبات اللي عرفناه كذلك على مستوى التفاعل في الادوار الهجوميه والادوار الدفاعيه. والجميل هو انه اصبحت روح يمكن تلاحميه عند اللاعبين، لهذا فالاعتبارات المتاحه ويمكن الاقتراحات اللي متواجده عندنا هو اننا ندخلوا بنفس الهيكل بنفس التشكيله بنفس الاسماء من غيره ولا شيء. لهذا فيمكن بشكل بسيط على اننا نمشي ونختاروا في حراسه المرمى الحارس ياسين بونو. اولا ياسين فيمكن في المقابلات الاخيره رغم اننا كنلعبوا بفكر هجومي، رغم اننا في بعض من الاحيان كنمشيو كنديروا الحاله الدفاعيه او البلوك اللي كيكون متوسط او البلوك اللي كيعتمد على الكتله المنخفضه، فياسين بونو دائما في راحه تامه، وهذا معطى ايجابي كيخلينا على اننا نلعبوا وعندنا كذلك ضمانات دفاعيه وعندنا ضمانات على مستوى حراسه المرمى. في خط الدفاع اشرف حكيمي، نايف اكرد على مستوى العمق الدفاعي، ادم ماسينا كذلك اللي غيكون مرافق لنايف اكرد، واللاعب نصير مزراوي. 4 ديال اللاعبين في خط الدفاع اللي نقدروا نقول انه عطاونا اطمئنان، عطاونا كذلك ثبات، وعطاونا حلول على مستوى اخراج الكره، وعطاونا كذلك حلول على مستوى زياده عدديه اثناء الصعود ديال الاظهره، وعطاونا كذلك حلول على مستوى التنويع في طريقه اللعب من خلال اللعب المباشر او الاخراج اللي كيكون مبني على شكل اللي كتكون كرات قصيره. وهنا غنخصو بالذكر لا اللاعب ماسينا لا اللاعب نايف اكرد كانوا مساعدين على مستوى الاخراج بطريقه اللي سلسه. خط الوسط الميدان فاكيد انه يكون عندنا اتفاق تام على مستوى الاداء اللي كيقدمه نايل العناوي، لاعب اللي نقدروا نقولوا على انه استفدنا منه بشكل كبير. مهدي، لاعب في النقطه ديال نائل العناوي اسمح لي لو وقفتك، واش طبيعه الخصم اللي قوي هجوميا ما كتفرضش علينا نزيدوا لاعب اخر كوسط ميدان دفاعي بجانب العناوي؟ انا كيبان لي على انه هذا التغيير ولا هذا النقاش هذا اللي كاين على اننا نضيفوا لاعب او نقصوا لاعب كيبان لي على انه شيء مبالغ فيه. ما تغيرش من الفكر ديالك، بل ملزوم على انه الفكر يتغير عند الخصم، وهذا معطى ايجابي اللي خاصنا نشتغلوا به. الا عندنا الطريقه اللي كنلعبوا فيها فخاصنا نبقاو مامنين بها. الا عندك لاعبين اللي كيلعبوا بشكل رسمي فخاصك تبقى مامن بهم. ممكن على انه يكون التغيير على مستوى الطريقه والاختيارات ديال الهيكل العام اللي متعلق بالشق ديالو التكتيكي، ولكن ما تغيرش لاعبين اللي كيشكلوا لك نجاح. فهذا هو المغزى اللي خاصنا نمشيو به بواحد الشكل اللي هو صريح. على مستوى وسط الميدان الرباعي فما غاديش يختلف على مستوى ابراهيم دياز كجناح ايمن، لاعب بلال الخنوس كلاعب اللي مطور وكذلك اللي دائما كيمثل واحد صله ربط مع اللاعب الصباري في خط وسط الميدان، بالاضافه اللاعب ديال الزلزولي اللي دائما كيميل الجهه اليسرى او الرواق الايسر. خط الهجوم ما نظنش على انه يكون فيه تغيير، في ظل على انه اصبح واحد التفاهم كبير بين اللاعبين ديال الوسط وبين اللاعب الكعبي. لهذا فالتشكيله ديال 4-1 فاعتبرها انه اصبحت عندنا قاره، اعطتنا اولويات على مستوى الفكر الهجومي ديالنا، اعطتنا كذلك اضافات وضمانات كبيره على مستوى الحاله الدفاعيه، وبالتالي التغيير استبعد على انه يكون فضيل على انه نجحنا في الطريقه ونجحنا في الاداء ونجحنا في المستوى ونجحنا كذلك في الثبات على مستوى توازن الخطوط الاربع، سواء على مستوى حراسه المرمى خط الدفاع ووسط الميدان وكذلك خط هدف صحيح دفاعيا ناقص شويه تسجع عليه 4 الاهداف، ولكن خط الهجوم ديالو كيخلينا اننا خصنا نضربوا ليه 1000 حساب. لا، عنده خط هجوم اللي قوي، عنده كذلك حالات فرديه اللي كتمثل في ادامز، كتمثل كذلك في اللاعب اوسيمين، عنده اللاعب لقمان، وعنده لاعب اللي مهم قليل المرات اللي تكلمنا عليه بواحد الشكل اللي هو كبير، هو اللاعب ايوبي اللي كيلعب في فريق فولهام. وإلا رجعتي لسلسله النجاحات والطريقه اللي كيبنيو بها الهجمات هذا المنتخب ديال نيجيريا، فدائما اخر التمريرات والتمريرات اللي كتكون حاسمه فكتخرج عن طريق رجل اللاعب ايوبي. وهنا خصنا يمكن فقرات اللي مهمه في السكان غادي نتكلموا على من بعد، لانه القوه ديال نيجيريا ماشي فقط في اوسيمين وماشي فقط في لقمان وماشي فقط في الثلاثي الهجومي اللي متمثل على مستوى ادامز لقمان وكذلك اللاعب اوسيمين، بل عندهم دينامو مهم اللي كيعطي مؤشرات قويه على مستوى التمريرات الحاسمه. وكاين واحد صله ربط بين اللاعب ايوبي واللاعب كذلك اوسيمين، لانه في اي محطه كيكون فيها المسار ديال الكره متواجد اللي يمكن كيبنيو به الهجمات الا وكتلقى ثنائيه ديال ايوبي وامامها اللاعب اوسيمين، وهذا معيار مهم باش كيبنيو النجاحات ديالهم على مستوى الثلث الهجومي. مهدي، في الشق الدفاعي المنتخب النيجيري تلقى 4 الاهداف وكلها كانت في دور المجموعات. في الادوار الفاصله ما تلقى حتى شي هدف. واش يمكننا نقولوا بانه كاين تحسن في الشق الدفاعي؟ ما كاينش تحسن فقط على الشق الدفاعي، اكثر مما كان واحد الخمول على مستوى الخصوم اللي واجه المنتخب ديال نيجيريا.
الا رجعتي للمقابلات اللي واجهت فيهم نيجيريا المنتخبات السابقه، جل المنتخبات اختارت على انها تمشي المبدا ديال الاحتياط، المبدا الدفاعي، عطاو فرصه بالنسبه للاعبين النيجيريين على انهم يفرضوا الاسلوب ديالهم ويفرضوا كذلك الايقاع ديالهم، وبالتالي حتى الهجمات اللي ممكن على انه تشكل خطوره بالنسبه للمنتخب النيجيري فما توصلوش بها بواحد الشكل اللي هو كبير. المقابله الاخيره ضد نيجيريا ولا تمريره او تسديده اللي كانت ربما حاسمه للمرمى على مستوى المنتخب النيجيري، ما كيعطيكش فقط قوه بالنسبه على انه كاين خط وسط الميدان قوي بالنسبه لنيجيريا او كذلك خط دفاع اللي قوي، بل كيعطيك ربما تصور اللي بدا به المدرب ديال الخصم بالمقابله، بل انه يختار النظام الدفاعي، وهذا مؤشر ربما سلبي بالنسبه للخصوم. الا غتكلم على المغرب فاستبعد على انه المغرب يدير ذاك النظام الدفاعي، بل استبعد على انه المغرب يدير الكتله المنخفضه وما تكونش عندنا جرأه هجوميه، لانه الادوات المتاحه عندنا قابله وقادره على انه تخلق مشاكل كبيره وتلزم المنتخب النيجيري على انه يفكر مليون مره على انه يختار الهجوم ثم الهجوم ثم الهجوم.